اجى لعندي هيك بتمه في حكي، قلت له احكي. قال لي عندي لك هيك سؤال، بس يعني خجلان منك تقدر تقول اني اسالك وكذا. قلت له يا اخي سأل سأل، ما في خسارة، اسأل، قاعدين عم نشرب متة وندخن، سأل نتسلى. قال لي شو يعني اسقاط نظام؟ نعم. قلت له شو بدك؟ قال لي ايه شو يعني اسقاط نظام يعني؟ شلشني شلشني العادة. قلت له يعني مثل ما عم تشوف على التلفزيون الشعب يريد اسقاط النظام. قال لي ايه شو يعني، شو يعني اسقاط نظام؟ قلت له يعني الناس ما يعجبها النظام وتسقطه، يعني هيك هي انه يعني هي كل القصة مثل ما عم تفرج على التلفزيون. قال لي ودخلك يعني انه عم يسقط النظام؟ قلت له والله يعني انه ايه، انه يعني عم يسقط النظام مثل ما عم نشوف على التلفزيون كمان. قال لي يعني هلا بتونس وبمصر وباليمن وبليبيا انه سقط النظام؟ قلت له والله هو سقط النظام يعني، بس رجع وقف. فلج فيني هيك، قال لي ما فهمت، ما فهمت شو يعني، شلون يعني؟ قلت له هو سقط يعني، هو النظام كان في نظام وسقط، تفركش يعني مثل ما بدك تقول، بس رجع وقف ان شاء الله. قال لي ايه؟ قلت له يعني وفي ناس شايفة هذا الشيء وعم ترجع تحاول تسقطه مرة ثانية، وفي ناس لا مبسوطة بالوضع، وحتى هي ساعدته لحتى يرجع يقوم وقف أول وجديد. قال لي ايه والحل يعني؟ انه بدهم يضلوا يفركشوا لهالنظام ويسقط هالنظام ويرجع النظام يوقف على رجليه. قال لي ايه يعني شو استفدنا؟ ما اساسا انه ليش يعني بدهم يسقطوا النظام اذا بده يرجع النظام يوقف يعني؟ انه شو الناس عم تتسلى يعني، الناس فاضية اشغال ما عندها شيء، انه بس يلا نحن بنسقط هالنظام وبركي ها الضربة الثانية، الضربة الثالثة، الثالثة ثابتة. لا والله يعني هيك هيك عم تشوف على التلفزيون، يعني هيك التلفزيون بده. صفن هيك صفن. قال لي طيب خيو؟ قلت له تفضل. قال لي أنا عندي حل أحسن من إسقاط النظام. قلت له والله الله وإيدك، يعني مثل ما انك شايف العالم مشلوشة وما عرفانة الله وين حاطة وشو بدها تساوي. قال لي شو رأيك نغير النظام؟ شلشني. قلت له ايه؟ قال لي بدل ما انه يكون النظام مثل ما هو ونسقطه ونفركشه ويرجع يوقف ويرجع يسقط ويرجع يوقف وبتروح للقصة 10 سنين 15 سنة، خلص نغير هالنظام وما حد في داعي لا نفركشه ولا يسقط ولا نسقط نحن. شلشني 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 العادة. خلص منغيره، معناتها منغير أحسن ما نقضيها فركشة.